اكلات مصري في باكستان. ده يا جماعه ناس كلمتني كتير عن الاكل الباكستاني، وديت وجبه باكستانيه. ده رز معاه عدس معاه لحمه يسموه غلو، وده معرفش ايه بس يعني حاجه مهروسه كده، وبصله وليمون. بيتاكل ازاي بقى ده؟ نمسك العدس ده نحطه هنا اهو ونقلب. المفروض يا جماعه ان هو بيتاكل بالايد كده. هنا والشفا. لو تقدر تجرب التجربه الباكستانيه كلمني بقى. السلام عليكم.